خابرتها وخابرتني وموعد وياها طلبت. خابرتها وخابرتني وموعد وياها طلبت، وردت منها يكون باكر، قالت اصبر للسبت، ويوم يوم اصبر وعدهن ومن الحساب تعبت، وحان موعدنا وبسرعة تشيكت وتعطلت، والدرب اصبح شطوله واحس نفسي تاخرت، ومن وصلت الموعد انا هناك كل شيء ما شفت، انتظر واحرق بروحي واحس نفسي تقشمرت، وعلى اقرب هاتف اني بكل غضب اركض رحت، وهي من الدقة الاولى علي راسا جاوبت، هي قالت الو، وانا صحت بيها وشتمت وقلت هيك وهيك انتي اتعس ما شفت. ومن هدأت شوية قالت هاي يا محبوب شردت، قلت على الموعد اجيتك تالف شلون رجعت، ضحكت بضحكه طويلة وقالت انت تيهت يا حبيبي، اليوم جمعه واحنا موعدنا السبت.